يهدف هذا اللقاء إلى إنشاء منتدى للتشاور حول السياسات الخاصة بالثروة الحيوانية، مثل إنشاء الحظائر البيطرية ومعايير الجودة في الإنتاج الحيواني، وكذا نشر نتائج أعمال المجموعات التشاورية في إطار مشروع دعم الثروة الحيوانية في الساحل، والذي ستستفيد منه بلادنا بما يزيد على 20 مليار من الأوقية، مخصصة لدعم المصالح البيطرية والبنى التحتية الخاصة بالثروة الحيوانية. أي تدخل لا يعد في المستقبل، يعني الثروة الحيوانية، سواء إنشاء مصانع، سواء إنشاء حظائر بيطرية، سواء دعم الصحة الحيوانية، سواء دعم الأعلاف، سواء صندوق دعم مضاعفات الجفاف، لا يعود تشاركي، لا يعود فيه الدولة اللي هي ممثل المصالح البيطرية، ولا يعود فيه الجمعيات المنمية. الحضور اليوم هم أغلبيتها من أخصائي موريتانيا اللي لهم علاقة بالثروة الحيوانية. دور الاتحاد الافريقي في هذا المجال، وهو طبعا هو الممول الاول لهذا الاجتماع، وكذلك هو اللي حيمول باذن الله نشاطات هذه اللجنة واستراتيجياتها في الفترة القادمة. انطلاق أعمال ورشة المنتدى الوطني للسياسات الوطنية في مجال التنمية الحيوانية وعرض حصيلة أعمال مجموعات العمل الخاصة بتهيئة المشروع الجهوي لدعم النظام الرعوي في الساحل، يأتي في إطار سياسة قطاع التنمية الريفية الرامية إلى الرفع من إسهامات الثروة الحيوانية في اقتصادنا الوطني. يحظى قطاع الثروة الحيوانية بعناية خاصة، وذلك لما يساهم به هذا القطاع في المنظومة الاقتصادية الوطنية من حيث نسبة مشاركته في تكوين الناتج الداخلي الخام وامتصاصه لنسبة كبير من البطالة في الوسط الريفي. وقد قام قطاعنا بترجمة هذه العناية بإنجازات ملموسة، نذكر منها على سبيل المثال الحصر رفع التغطية الصحية، وإنجاز برنامج لتحسين الوراثي، وإنشاء حظائر لتحسين سلالات الأبقار والإبل في مناطق مختلفة من البلاد، والبدء بتنفيذ تشييد مصنع للألبان في مدينة النعمة، وكان آخرها الشروع في إجراءات إنشاء مصنع للألبان بمدينة يالاق ووضع حجر الأساس لمركب الدواجن. ممثل البنك الدولي في بلاد السيد أكد أن هذا اللقاء يكتسي أهمية خاصة لكونه يأتي بعد تصميم المشروع الجهوي للتنمية الحيوانية الخاص بتسيير المصادر الطبيعية، الذي بدأت أشغال الجزء الخاص منه بموريتانيا مطلع شهر مايو الجاري، والذي يدخل حيز التنفيذ ابتداء من العام القادم. المتحدث باسم المكتب الإفريقي للثروة الحيوانية ذمن إنشاء منتدى للتشاور يأخذ ولأول مرة رأي المنظمات المهنية الناشطة في مجال الثروة الحيوانية، مشيرا إلى أن موريتانيا استطاعت أن تبرز أهمية دور ثروتها الحيوانية في اقتصادها الوطني، ولذا يضيف السيد بوبكر جاو فهم شركاؤها في التنمية هذا التوجه ودعمه عبر تمويلات هامة. وتنظم هذه الورشة التي يشارك فيها العديد من ممثلي المنظمات المهنية ومنتجي الألبان واللحوم بالتعاون مع البنك الدولي والاتحاد الإفريقي. Les travaux de cet atelier se focalisent sur le lancement de la plateforme nationale des politiques d'élevage et la restitution des travaux des groupes de travail dans le cadre de la préparation du programme au pastoralisme du Sahel. Un programme qui fournira à notre pays un appui financier de plus de 20 milliards d'ouïas destiné à la promotion des services d'élevage et des infrastructures de ce secteur. Ouvrant les travaux de cette rencontre, le secrétaire général du ministère du Développement rural a mis en exergue l'intérêt qu'accorde le pouvoir public au secteur rural au vu de sa contribution dans le système économique national, notamment dans les produits intérieurs bruts et l'absorption d'un taux considérable du chômage dans le milieu rural. M. Mohamedou Ahmedou Aïd a en outre indiqué que cet intérêt est traduit par des réalisations concrètes, dont notamment le programme d'amélioration génétique, la création de fermes pour l'amélioration des races bovines et camélines dans différentes zones du pays, ou encore la création des usines de produits laitiers à Nema et à Alec. Le lancement de cette plateforme des politiques est le fruit d'un processus de concertation entre tous les acteurs du secteur, y compris les bailleurs de fonds. Le démarrage de ce travail de préparation de ce projet important a demandé une concertation à un niveau national qui a été renforcée, facilitée
par des experts de très haut niveau qui ont été mobilisés par le gouvernement mauritanien avec l'appui de la Banque mondiale. Et c'est dans ce cadre que ce processus a commencé. Nous comptons beaucoup sur le professionnalisme de l'équipe coordonnatrice nationale de la Mauritanie pour montrer au reste de l'Afrique des exemples de bonnes pratiques de renforcement institutionnel. Au BIRA, nous ne ménagerons aucun effort pour vous apporter un appui technique et financier dans le processus d'exécution de votre plan d'action. L'atelier des 2 jours qui est organisé par le ministère du Développement rural en collaboration avec les partenaires au développement, notamment la Banque mondiale et l'Union africaine, renferme un certain nombre des associations professionnelles, des producteurs des viandes de lait ainsi que des représentants des départements ministériels concernés.